اهلا وسهلا بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. صباح الخير، صباح الدواوات. شكرا لكم بزاف على les vidéos، التفاعل ديالكم اللي قبل. سمحوا لي، في هاد اليومين كنت كنهضر معكم بواحد الطاقة سلبيه، ولكن الله غالب، دابا وكنهضر معكم و vraiment فمي يابس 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 يابس، نص ديال فمي ميت. المهم راكم عارفين هاد الدواء، كنشرب ثلاثة الحبات كل نهار، هذا اليوم الثالث و الاخر الدواء الاخر غتشوفوه دابا. كنبقات ليا حبه وحده، صافي اليوم غنساليه وصافي. المهم انايا من بعد غنشرب هاد الدواء غادي نمشي عند واحد المراة كدير داك الدواء البلدي كما قلنا، فهمتوني؟ المهم بحال كدير غير كتسخن واحد العود، كتبقى ما عرفتش كيفاش نسميه انا بالعربيه، حيت حنا عندنا اسم بشكل بالريفيه. ايوا المهم غادي نحاول ما امكن نمشي عندها. مشيت عندها البارح وغادي نمشي عندها اليوم باش دير لي. المهم واخا ما كنحس الصراحة بشي حاجه، ملي كتكون شي حاجة سخونة كنحطها فوق وجهي راه كنحس بالرحمة بلا ما نمشي حتى لديك السيده. فهذا ما كان. المهم خليكم معايا تتشوفوا فين غنمشيو وشنو غنديروا ان شاء الله. ان شاء الله خير. غادي نحاول نخرج ولا ندير شي حاجه، واخا اليوم كانوا قالوا غتكون الشتا والعاصفه وداك الشيء، ولكن راكم عارفين. المهم ضروري الانسان مرة مرة يخرج، ولا المهم في الطاكسي وصافي، نمشي نتقدى ولا شي حاجه. المهم راكم عارفين. يلا خليكم معايا، ان شاء الله خير. وهانتوما مع الفيديو، وما تنساش الا كنتي اول مرة كتشاهدي القناة ما تنساش تابوني في القناة باش يوصل لكم الجديد. وسمحوا لي، واذا كان شي حاجة بقات له بحال هكا، بقى لي دابا غير الطبيب ديال السنان نمشي عنده ونشوف شنو كاين. ويلا هو معايا، ان شاء الله خير. المهم بنات، من بعد ما مشيت لديك المراة اللي قلت لكم كدير، المهم زعما البركة ديالها وداك الشيء، راكم عارفين اي مدينة راه معروفة فيها شي مراة هكا يديها مزيانه. المهم لقيتوني دابا جيت، شحال جلست كليت شوية وداك الشيء. انا كنشوف راسي الا لقيت راسي بحال هكا مازال هادشي الا ما تعوجش، الله يستر وصافي. نقدر نمشي للطبيب ديال السنان، حقاش انا هادشي بدا ليا من الفم، من نص الفم طلع معايا، فهمتوني؟ سمحوا لي البنات، راه تقطع ليا الفيديو، دخل لي واحد l'appel عليها. قلت لكم نقدر نمشي ان شاء الله باذن الله الا ما تعودش، الله يستر يا ربي، نمشي للطبيب ديال السنان، حيت كما قلت لكم هادشي بدا ليا انا من فمي، يعني مادام بدا ليا من فمي والا شي ميكروب شي حاجة، واخا ما فيهاش الحرق ديال السنان ولا. المهم ان شاء الله غادي نشوف ما يدير لي فيها الخير، الله اكبر على الحق. المهم بنات انا راه بغيت بلاتي وقف الاذان وانا معكم. المهم بنات قلت لكم من بعد ما كمل الاذان رجعت لكم. بغيت نمشي نضرب شي دوره هكا. المهم ما ديوش على الصوت ديالي، حيت انا عارفه كيبان لكم الصوت ديالي بحال الا كنهضر في شي بير ولا. المهم ان شاء الله خير. غادي نمشي، بغيت نمشي للمرجان نحيد هكا شوية القنت، نمشي في الطاكسي ونجي في الطاكسي، يعني ما غاديش نتعطل بزاف. المهم ندور نشوف واش كاين les promotions فين واصلين. راكم عارفين مع هاد راس العام كيكونوا بزاف د الحاجات تما، وحتى انا اصلا شحال هادي ما مشيت لتما. المهم قلت نديكم معايا تشوفوا الاجواء كي دايرين، حتى نتوما الا كانت شي همزه تمشيو حتى نتوما تشوفوا هادي. او بيناتنا الفيديو قلت لكم بيناتنا التليفون. ان شاء الله خير، خليكم مع الفيديو. ايوا هانتوما هنايا كنا شدينا الطريق غادي نمشيو للمرجان، قلنا نشوفوا الا كان شي promotion شي حاجة. المهم الاجواء كي دايرين راكم عارفين مع راس العام، هكا نجيبو داكشي طحين وداكشي غير الاساسيات اللي ناقصين في الدار، قلنا نمشيو لتما. صراحة الجو ديال الشتا كنحس بشي قطيرات كيهبطوا، شوفوا في الزجاج راه باينين. ايوا الله يرحمنا على قد نفع. خليكم معايا تشوفوا الاجواء وداكشي، نشوفوا شنو كاين تما، باش شي promotion شي حاجة هكا. كانت شي حاجة راه غنشاركها معكم، نحاول نصور لكم بعض اللقطات، حيت راه انا عارفه غتكون الدنيا شوية عامرة، ف ضروري. المهم عرفتوا والله الا فمي يابس يابس واحد الدرجة، كنهضر باش نمونطي لكم الفيديو. اش غنقول لكم؟ نص فمي كنحس به ميت بارد. المهم هانتوما معايا، راه قريبه لينا الصراحة مرجان ماشي بعيده، غير انا ما نقدرش نتمشى على حسب الهوا باش واخا مغطيه وجهي، ولكن على حسب الهوا باش ما يجيش في وجهي ما ياثرش عليا. ايوا مهم هانتوما معايا. واخيرا احنا دابا راه وصلنا. شفتوا الجو زوين زعما. شوفوا معايا ما شاء الله هذا الجو، هكا داكشي ال électrique، ال air fryer، المهم طراب اليدوي. الصراحة les prix جاوني شوية طالعين، 400 درهم، 500 درهم، 460، ماشي شي promotion الصراحة ما نكذبش عليكم. هانتوما بهاد ال micro-ondes اولا الفران ديال الضو 1700، الصراحة ما كاينش شي promotion. هاد Ferrero Rocher chocolat راكم عارفين على راس العام 143 درهم، دايرين هكا الهدايا للوليدات وداكشي. هادي 20 درهم. المهم لقينا هنايا هاد التيد هذا فيه 6 كيلو زائد كيلو ونص زعما gratuit ب110 دراهم. المهم هنايا جينا للجهة ديال les pâtes. ايوا صافي سالين داكشي الطحين وداكشي. المهم ما صورتش، ما قدرتش نصور حيت كاين الناس بزاف. ايوا ها نتوما دخلنا في شكل وخرجنا في شكل. شوفوا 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 ما شاء الله الجو يا سلام كيحمق، ولكن فيه الريح يعني، المهم فيها الريح. المهم هنايا راه غنقلبوا على شي طاكسي باش نشدو الطريق. وها نتوما معايا تشوفوا الاجواء وداكشي فسقنا الصراحة، ولكن ما عندنا ما نديرو، الخير ضرب في تبارك الله. شوفوا وهنايا شدينا الطريق. هانتوما الجو واعر صراحة. كون ما كنت انايا زعما ما عنديش داك المشكل ديال الريح في وجهي وداكشي كان غيجي واعر، غنحس بالروعه اكثر، ولكن الحمد لله الله يغيثنا على قد نفع. هاد هاد العام جات بخيرها الحمد لله، والله ربي يرحمنا الحمد لله. ايوا هانتوما معايا دغيا، راه كما قلت لكم راه قرابين زعما للدار ماشي بعاد ولا شي حاجة. سمحوا لي الا كنت كنهضر بشوية، راكم عارفين ظروفي لا تسمح، كندير لكم المونتاج وبزز عاد والله. المهم باش ما كان ديك الساعة نقول لكم شنو كاين. المهم نوريكم دابا شنو جبت، شي حاجة هكا صغيرة يعني ما نقدرش نصور كلشي. المهم جبت هنايا يعني ماشي promotion ولا شي حاجة، les prix شفتهم هما هادوك. انا قصدت شي حاجة لانشون فخوماج، هذا البنات ديال الجودة ديال اللوز، الا لقيتوه خذوه، راه بحالو بحال هاد رايبي نفس المذاق. لك اللي عنده وليدات هكا صغار بغيتي تاخذ هذاك زوين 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 كيحمق كيحمقني انا. لقينا ابطال فيه كنظن 9 ب13 درهم، هذاك فيه زعما promotion، عارفه ماشي صحي وداكشي، ولكن المهم انا كيعجبني داكشي ديال السقاطه دانون رايبي. جبت هكا paquet ديال tonique وقيله فيها 20، وهذه فيها وقيله 5، وهذه فيها 10 ديال ميريندينا. جبت هذا عاوتاني ديال جوده وقيله ولا ديال الشرقي ديال الجودة مسوس، اللي عنده شي حد من العائلة فيه السكر خذوه بعينيكم مغمضين واعر. ايوا الطون هذاك وقيله داير 31 درهم فيه 4 د الحبات. جبنا الفرماج محكوك، جبنا الطحين هذاك، وهذاك ها هو داك ميو داك التيت 6 كيلو زائد 1 كيلو ونص ديال زعما gratuit. والطحين هذاك اللي لقينا. ايوا بنات من بعد ما جيت للدار وريت لكم داكشي، وهادي سخنت هادي نوريها لكم. هادي فيها الماء سخون كنديرها على وجهي حيت كيبرد كما قلت لكم، كيتكلاصا داك النص ديال الوجه. المهم هذا ما كان، نتمنى الفيديو يكون لاعجابكم. الشتا تبارك الله، انا دخلت في الملطه تكيت. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. قبلوا عليا على هاد la vidéo، انا غير خرجت قلت نصور لكم صراحة. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، وما تنسايش تابوني في القناة الا كنتي اول مرة كتشاهدي القناة ديالي. نتلاقاو في خير ونخليكم على خير. مع السلامة.